الناس ما عادش تقرا، اش مازالت باش تبيع لك؟ شنو باش تبيع لك؟ توا باش تعمل 50 سنة في ديسمبر الماريونات نتاعنا. خاطر ما عادش ولت وقت الخبز. كي نخدموا على ال pellicule كانت عزيزة علينا ياسر. تسمى سوق البلاغجية هذا فهمتني، معناها ما قعد حتى حد. إن شاء الله يقتنعوا بها الصنعة هذه الجيل الجديد. المواد الأولية ما فماش، باش تخدم باش تشري قماش ما فماش. ترجع كما كانت قبل الزربية، يلزمها يعملوا ورشات ويجلبوا فيها الفتيات. عديت فيها عمري.